Salam alaikum, مرحبا. Donc, alors je crois d'abord la présentation, خدامة دابا je crois. Alors en attendant جمعوا le groupe, عندنا واحد la question هنا سي عبد الكريم الله يرحم والدين, c'est quoi le meilleur logiciel pour système famille. هو لي لوجيسيال اخويا كاينين بزاف ديال لي لوجيسيال. انا بالنسبه لي سيستيم راكوردي اوريزو لي سيستيم اوتونوم انا كنخدم بي في سيستيم. انا كيبان ليا مزيان والنيفو زعما ديال لي كالكول ديالو هو في لا كلاسيفيكاسيون ديال لي لوجيسيال ديال السولير هو بارمي زعما لي لوجيسيال اللي لقاوهم ان فيهم زعما في لا كلاسيفيكاسيون كيشوفوا لي بروجي لي بروجي اللي داروا باللوجيسيال ومن بعد كيديروا كومباريزون مع لا برودكسيون ريال ولقاو ان كيديروا كلاسيفيكاسيون لقاو ان بي في سيستيم بارمي زعما لي ميور لوجيسيال. كان بي في سول اوسي تا هو مزيان. وكاينين دوطخ لوجيسيال اللي يمكن تخدم بهم بيان سور. لوجيسيال ديال السولير هو بارمي زعما لي لوجيسيال. احمد احمد الزين كتب شي حاجه هنا ما بانش اخويا هادشي اللي كتبتي. الوغ نبداو على بركة الله بيان سور. بالنسبة للناس اللي يلاه جاو, إلا عندكم شي كيستيون راه يمكن تحطوها في اللوجي في كومونتير إن شاء الله. دونك بالنسبة لو كور ديال اليوم غنهضروا على لي سيستيم اوتونوم افيك باتري اللي كنستعملوهم في دي سيت ايزولي. دونك الا كنهضروا على ان سيستيم اوتونوم افيك باتري كنهضروا على لو ستوكاج. دونك شنو كنلقاو فيه ليليمون اللي مهم بزاف هو لو ستوكاج لو بارك دو ستوكاج اللي هما لي باتري. دونك شنو كنلقاو فيه لو شون فوتوفولتايك. هضرنا ديجا على لي كاركتيرستيك ديال الشون فوتوفولتايك شنو هما. سي لا بويسونس كريت, la VOC, la tension, donc la puissance crête, la VOC, la VMPP, le I6C, le IMPP, voilà, le nombre des panneaux aussi, la technologie, les coefficients de température bêta pour la tension et alpha pour la puissance. Après, on a le régulateur de charge. Le régulateur de charge, on chauffe les caractéristiques liées. Ou là, on a des charges à courant alternatif, on a un onduleur.
Bien sûr, يمكن يكون عندنا juste onduleur إلا كان عندنا une installation à courant alternatif ولكن parfois يمكن يكون عندك des appareils اللي فيهم à courant continu des appareils alternatifs donc les appareils à courant alternatif كناخدوهم من régulateur de charge ou la partie alternative كناخدوها من l'onduleur. C'est Abdelmonem, c'est possible de dire لنا شي فيديو على البومباج سولير. وي ان شاء الله خويا الا بقى لينا الوقت دونك غنوصلوا ان شاء الله لا بارتي ديال البومباج سولير و لي كومبوزونت ديالها. فوالا دونك هادو هما لي كومبوزونت ديال ان سيستيم اوتونوم. محمد العمراوي le champ photovoltaïque régulateur batterie on peut un système autonome. Bien sûr فيما autonome فيه جوج ديال لي تيب فيه 3 en effet. كاينين لي سيستيم اوتونوم avec batterie et les systèmes autonomes sans batterie اللي هما le pompage solaire و les systèmes hybrides حتى هما راه c'est autonome parce qu'il y a toujours les batteries ou qu'une autre source d'énergie. Alors, puisqu'on a un système autonome, l'objectif ديالنا le système ديالنا خصو يخدم 24 ساعة jour et nuit. إلا كاينة الشمس إلا ما كايناش الشمس إلا كاينة الشتا إلا كان شي كوفير إلا كان شي بان au niveau ديال لو شون فوتوفولتايك يعني خص لو سيستيم ديالنا يكون pour assurer هاد لو بون فونكسيونمون ضروري يكون عندنا لي باتري دو ستوكاج. داكور. واحد كيستيون اللي كنطرحها ديما هي واش سي بوسيبل نخدم ان سيستيم سون باتري. يعني بارفوا يجي عندك واحد لو كليون يقول لك اودي انا عندي واحد التلفازه بغيت نخدمها غير بالنهار واش ممكن نخدمها غير بالبانو يعني بلا ما ندير لي باتري. نخليكم شويه ديال الوقت حاولوا تبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم باش نوصلوا للماكسيموم ديال الناس اللي يستافدوا معنا. داكو على اخواني. وبالنسبه للكيستيون هي واش ممكن نخدم ان سيستيم يعني مثلا تلفازه جا عندي واحد الكليون قال لي بغيت ندير ان سيستيم اوتونوم ولكن ما نديرش ليا لا باتري يعني لي بانو يخدموا نيشان لا شارج. واش سي بوسيبل هاد القضيه؟ امبوسيبل. سي ايوب قال لنا امبوسيبل. وقول لنا شي جمله مفيده خويا علاش امبوسيبل. Alors la question هي واش ممكن نخدمو une installation sans batterie. مثلا نكون عندنا واحد التلفازه والكليون قال لي انا بغيت نخدمها غير بالنهار ما بغيتش ندير لي باتري. واش فيزابل هاد الانستالاسيون ولا لا؟ سي عبد الحق. مرحبا سي عبد الحق راك ديما حاضر معنا خويا. امبوسيبل كار لو كورون دو بانو اي فاريابل مي ديال التيلي الي فيكس. وي ايمان نو امبوسيبل كار لا باتري stabilisateur de courant. D'accord. Je pense que c'est possible avec un système raccordé au réseau. دابا حنا كنهضروش على un système raccordé au réseau هنا سي ايوب مي غادي نهضروا جوست على لي سيستيم اوتونوم.
سي أيوب غادي تبقى تطفى وتشعل الإضاءات في اليوم. داكوغ. سي عبد الجواد عزيز. وي مي غتخدم غير في وسط النهار. Alors, donc, ما غاديش يمكن كما قالت الأخت la batterie c'est le stabilisateur de courant et de tension في le système ديالنا. Donc, l'inconvénient ديال les énergies renouvelables, on peut dire c'est un inconvénient et c'est un point faible ديال les énergies renouvelables en général, هو l'intermittence ديال les énergies et l'énergie يعني ماشي stable. مثلا في le photovoltaïque c'est un générateur de courant. Le courant il dépend de l'irradiation يعني il est variable. ولي شارج ديالنا عندهم ديما واحد لا طونسيون واحد لو كورون لي فيكس. دونك à chaque fois خص يكون عندنا دي ستابيليزاتور دو كورون اي دو طونسيون في لو سيستيم ديالنا، ماشي غير ديال لا طونسيون مي حتى ديال لو كورون. لو بلوس بالنسبه لي سي لو كورون، حيت لو كورون اي لا طونسيون يمكن نلقاو لها الحل، مي بور لو كورون بويسك عندنا جينيراتور دو ما عندناش كيفاش نديرو. دونك la solution مثلا في les systèmes autonomes في les sites isolés هي la batterie هي اللي كدير لنا la stabilité du courant. يعني la variation du courant absorbée بلا batterie وكيولي la batterie كيعطينا l'appel de courant اللي بغينا. داكور. encore هو اللي كيستابيليزي لنا le courant. بالنسبه لي سيستيم دو بومباج سولير هذا هو السيستيم الوحيد اللي كنخدموا بهذيك لا فارياسيون. داكشي علاش كنلقاو في البومباج كنلقاو لابليكاسيون ديال لي سيستيم او فيل دو سولاي كنلقاوها غير في لو بومباج سولير اللي فيهم دي موتور يمكن يخدموا لينا اون فارياسيون دو فيتيس، ça veut dire ان فارياسيون دو كورون. يلا دونك في هذه الحاله الا عندنا لو بومبا لي سيستيم، الا عندنا ان سيستيم اوتونوم ضروري يكونوا لي باتري، واخا نكونوا نخدموا غير بالنهار راه ضروري ديما نديرو دي باتري. سي محمد خاص لوندولور سي ان كونفرتيسور كنحتاجو جوست الا بغينا الالتيرناتيف. الا كنا كونتينيو ما غاديش نحتاجو لا باتري، ما غاديش نحتاجو لوندولور باردون ماشي لا، اما لا باتري راها ديما كاينه. ما تنساوش تبارطاجيو اللايف الاخوان باش حيت نورمالمون كنوصلوا 70 واحد، دابا يلاه 30 ياك ما وصلتهاش الكورونا، باسكو ما وصلتهاش يعني راه لا فيديو اللي مازال ما وصلتهاش. دونك ما تنساوش انكم ديروا بارطاجي مع الاصدقاء ديالكم اللي غيكونوا انتريسي باش يستافدوا. الوغ دونك الا كنهضروا على لي سيستيم اوتونوم، لا كومبوزونت الاولى بويسك لو شون فوتوفولتايك ديجا هضرنا عليه وهضرنا على لي كاركتيرستيك. دابا ندوزو لي باتري. لي باتري بيان سور فيهم بزاف ديال لي تكنولوجي، مي اون جينيرال اللي كنلقاو سور لو مارشي بور دي زابليكاسيون فوتوفولتايك هما لي باتري او بلومب اللي كنلقاو فيهم دي باتري اوفير اللي فيهم الالكتروليت ليكيد، ou des batteries étanches, ou bien des batteries اللي كنسميوهم des batteries sans entretien اللي فيهم جوج ديال لي تيب اللي هما لي باتري اجيل et les batteries AGM. واحد لا كيستيون اللي كطرح بزاف كيقولها بزاف لي كليون، كيقولوا حتى لي انستالاتور، واش يمكن ليا نستعمل واحد لا باتري ديال الطوموبيل، واش نستعملها اون انستالاسيون فوتوفولتايك. ولا كيستيون كيقول لك واش تخدم ولا ما تخدمش. هو المشكل ماشي واش غادي تخدم، فون كونت سي اون باتري راه بيان سور غادي تعطيك واحد الانرجي الا كانت شارجي، ولكن لو بروبليم كيكون في لا دوري دو في ديال لا باتري. لا باتري راه غادي بيان سور لا باتري راه غادي تخدم، ولكن لا دوري دو في ديالها راه صغيره بارابور على دوري دو في ديال لي باتري ا دي شارج لونت. لي باتري
ديال الطوموبيلات كيتسموا لي باتري دو ديماراج ولا لي باتري ا ديشارج لونغ ا ديشارج رابيد يعني كيداروا باش يتشارجاو دغيا ويديشارجاو دغيا بواحد لو كورون اللي كبير بزاف. الا شفتو مثلا هنا هادي ديال هادي لا بلاك سينياليك ديال واحد لا باتري وهي مثلا في لا شارج ديالها تحتاج 50 امبير يعني في الديماراج كتوصل ليك حتى 460 امبير في الديشارج ديالها. ولكن بالنسبه لينا حنا في لي زابليكاسيون ديالنا ما غاديش نحتاجو هاد لو كورون اللي بزاف. Alors donc كنحتاجو دي باتري spéciales pour des applications photovoltaïques اللي هما دي باتري spéciales ولا بحال هادوك لي باتري اللي كتستعملو في لي باطو كيتستعملو في هادوك لي كارافان سي دو سويت يعني ماشي بور لو ديماراج ديال الموتور. بيان سور هادو ديال الطوموبيلات غادي كتلقاو لي بلاك ديالهم ديال البلان كيكونوا رقاق بزاف داكوغ. ولكن هادو ديال السولير كتلقاو لي بلاك ديالهم غلاظ وكيستحملوا هذاك الديشارج لونت ديالهم حيت الا كان عندك واحد الضربه اللي تخدمها في السولير ما غاديش تحتاج ديشارجي هذيك لا باتري بمره ولكن كديشارجيها شويه بشويه. بن علا محمد دويل الناس شويه على ديال يا اخوان واحد الاخ هنا نتهلاو فيه نديرو ليه بلوكي في سبيل الله. الو سي عبد المنعم ان راكوردي اوريزي حتى هو ما يمكنش دابا الا كنت راكوردي اوريزو اخويا راه لا ستابيليتي ديال لو كورون راه كدير بالريزو راه الريزو هو اللي كيستابيليزي ليك لو كورون في لي انستالاسيون راكوردي اوريزو. Il y a aussi la question ديال لي باتري اوكازيون هادو كنلقاوهم بزاف في المارشي ان بزاف ديال الناس كيبيعوا ويشريو دي باتري اوكازيون. باردون اسمحوا لي الاخوان واحد الدقيقه. الوغ دونك قلنا عندنا بزاف ديال الناس يسولوا على لي باتري اوكازيون واش يخدموا لينا في لي انستالاسيون ولا ما يخدموش. دونك بالنسبه لي باتري اوكازيون سي فريمون ديكونسيي. يمكن اون بو اكسبتي ان تشري بانو اوكازيون ولا ريغولاتور ولا اوردولور مي لي باتري لا. علاش؟ حيت لا دوغي دو في ديال لا باتري ديالها ne dépend pas de l'état ديالها ماشي بحال لوندولور. الا كان لوندولور في l'état ديالو مزيان راه يضرب لك اكثر. ولكن une batterie la durée de vie ديالها ne dépend pas de l'état, il dépend ديال le nombre ديال les cycles ديال la charge décharge ديالها يعني شحال من مره تشارجات والديشارجات. هذه هي لا دوغي دو في ديال لا باتري. يعني الا كنتي شريتي هذيك لا باتري شريتيها قديمه ما غاديش تعرف ليستوريك ديالها. يعني بحال بغيتي تشري طوموبيل خصك تعرف شحال ضربات ديال الكيلومتراج ياك. دونك حتى لا باتري خصك تعرف شحال ضربات من السيكل حيت الفابريكون ما كيقول لكش هاد لا باتري غتضرب لك عام ولا عامين ولا 3 سنين مي كيقول لك شحال من السيكل غادي تضرب لك لا باتري.
واش 4000 سيكل واش 5000. دونك يمكن نتابع هذيك 4000 سيكل ديرها في عام، يمكن ديرها في عامين، يمكن ديرها في 3 سنين، ديرها في 6 سنين ولا 7 سنين. يعني انت الا كنتي شريتي واحد لا باتري ما عرفتش من النومبر ديال لو سيكل، دونك ما غاديش تعرف شحال بقى ليها. دونك كيولي لو ريسك ديالك انك تشري دي باتري اللي ما مزيانينش، يعني كيكون لو ريسك ان الانفستيسمون ديالك يكون خاسر فاش غتشري هاد لي باتري لي اوكازيون. بالنسبه لي باتري سولير دونك قلنا راه فيهم 3 تيب، ما غاديش ندخلوا بزاف في لي ديتاي كومون ديال لو برينسيپ دو فونكسيونمون اي تو، ولكن اللي خصكم تعرفوا انه هذوك لي باتري افيك الكتروليت ليكيد اللي فيهم الماء، الماء ديال الباتري. لافونتاج ديالهم هو لو بري ديالهم انهم رخاص، مي لانكونفينيون ديالهم سي لو بوا، كيكونوا ثقال بزاف، ولونتروتيان يعني خصهم لونتروتيان بزاف، اي سورتو لونتروتيان ديال لا دونسيتي ديال الالكتروليت، وخصهم ديما يكونوا في ان اندروا ايغي، حيت كيكون ديما لو ريسك ديال الغازيفيكاسيون ديال الالكتروليت، وكيكون بيان سور لو ريسك ديال ليكسبلوزيون ديال لا باتري. دونك ديما خصك تكون فواحد البلاصه اللي بيان ايغي، حيت بيان سور لا باتري كل مره اللي بير دو لوكسيجين اي دو ليدروجين. D'accord, donc هذا بالنسبه لي باتري و بلان électrolyte liquide. Il y a les batteries AGM, c'est les batteries à rond combinaison en case. اللي خصكم تردوا ليه البال الاخوان ان في الناس اللي كيبيعوا لي باتري في السوق خصكم، هما لي زانستالاتور كيهضروا بزاف على لي باتري ايطونج ولا لي باتري ايطونج ولا لي باتري سون انتروتيان. الوغ مشات لا كونيكسيون واحد شويه ورجعات، ما عرفتش واش مازال لا بريزونطاسيون كتبان عندكم الصوت مزيان ولا لا. هادشي واحد يكتب ليا شي كومونتير باش نعرف. Alors, donc, بالنسبة لهاد لي باتري AGM, سي سون دي باتري كومبينيزون ان غاز، يعني ما فيهمش الالكتروليت ليكيد، ولكن فيهم واحد لا ماتير بحال البونج، يعني والالكتروليت ابسوربات في هذيك لا ماتير باش 100% ليكيد. لافونتاج ديالو هو ان فيبل اوتو ديال لو طو دي شارج ديالو، يعني شحال البورسونتاج كيتخوا فيه الا ما كانش خدام، كدير اون بورسونتاج باغ موا. اي سون اونتروتيان، يعني ماشي بحال هذوك اللي فيهم الالكتروليت ليكيد. مي l'inconvénient ديالو la durée de vie ديالو il est faible par rapport à les batteries au gel, les batteries à gel. Mais l'avantage aussi c'est moins cher que les batteries à gel.
Les batteries à gel, l'avantage ديالهم هو ما فيهمش électrolyte liquide ولكن فيهم une électrolyte sous forme de gel. La durée de vie ديالو كبيرة par rapport à les autres technologies HGM ou là l'électrolyte liquide. Elle est robuste, robuste يعني elle est résistant les chocs les vibrations يعني ماشي بالضرورة تحطو horizontal يمكن يكون مايل يمكن تقلبو y a pas de problème au niveau ديال l'installation ديالو بحال الالكتروليت ليكيد اللي خص يكون ديما équilibré يعني دير ليه ميزان الماء الا بغيتي تحطو باش يكون الالكتروليت مزيان. L'inconvénient هو le prix ديالو d'accord. وهاد لي 3 تكنولوجي راه كل وحده عندها لي كاركتيرستيك ديالها في لا شارج. هاد القضيه بزاف لي زانستالاتور ما كيردوش ليها البال ولكن راه في كاع لي ريغولاتور دو شارج راه كتلقاو دي بارامتر ديال لي كاركتيرستيك ديال لا شارج وكل تكنولوجي عندها لا ديالها ou les caractéristiques pour la charge. يعني خصك une fois كتبغي دير l'installation موديفيي هاد لي كاركتيرستيك على حساب لا تكنولوجي اللي عندك. Alors donc هادي un tableau اللي فيه la comparaison ديال les différentes caractéristiques ديال les batteries au niveau de la durée de vie le nombre ديال les cycles فيهم بزاف ديال وإلا لقيتوها une batterie فيها هاد l'abréviation VRLA ce sont des batteries 100% solaires ولا à des charges longues يعني هادو هما اللي مزيانين حيت يمكن تلقاو دي باتري HGM ديال الديماراج ديال لي فواتور داكوغ ولا HGM اللي ماشي 100% لي 100% solaire. Alors, donc, نهضروا دابا على لا كاباسيتي كوم بروميير كاركتيرستيك ديال لي باتري. الا بغيتي تشري اون باتري اون جينيرال كنشريوها بلا كاباسيتي اللي كنكتبوها بالامبير اور. الوغ شنو كنقصدوا بالامبير اور؟ يعني الا شريتي اون باتري وقالوا لك هاد لا باتري مثلا راه فيها 100 اور، اشنو كتعني؟ الا مثلا خدينا واحد لا باتري اون جينيريكم كيكتب لنا بحال هكا مثلا سي 20 كتساوي 200 امبير اور. شنو كتعني بالنسبه ليا هاد ليكريتور؟
لينا مثلا واحد لا باتري وقيلا تقطع الصوت، لينا واحد لا باتري اللي فيها دو سي 20 دو ايكال ا 200 امبير. شنو كتعني بالنسبه لينا هاد ليكريتور ديال سي 20 سي 20 ايكال ا 200 امبير اور؟ شنو كتعني بالنسبه ليا هاد ليكريتور؟ شي واحد اللي عنده شي فكره ما تنساوش انكم تبارطاجيو الاخوان مع الناس، حيت اليوم يلاه كاين 44 نورمالمون كنوصلوا 100 تقريبا. Les batteries va donner des ampères pendant 20 heures. D'accord. Alors, donc déjà, نرجعوا l'unité بعدا شنو كنقصدوا بها امبير اور منين جات. اشنو كنستوكيو في اون باتري؟ كنستوكيو فيها دو لينيرجي. يعني كنستوكيو فيها دو لينيرجي، يعني كنستوكيو لا كاباسيتي. لا كاباسيتي كتساوي l'énergie sur la tension. L'énergie بالوات heure, la tension بالفولت. Alors, donc l'énergie شحال كتساوي la puissance fois le temps. وكنقسمو toujours على la tension. La puissance كتساوي en courant continu ampère كتساوي le courant le courant fois la tension fois T sur U. يعني سي I T. Ça veut dire ampère heure. يعني الا بغيتو تحسبوا لا كاباسيتي اللي خصكم تشريو في لا باتري، كتخصكم تعرفوا شحال ديال الانرجي بغيتو تستوكيو، وكتقسموها على لا طونسيون اللي باش غتخدموا، واش 12 فولت واش 24 واش 48. داكوغ. نرجعوا لهادي اشنو كتعني. 200 امبير كتعني ان هاد لا باتري بو ديليفري ان كورون اي اللي كيساوي 200 على اللي هي 10 امبير. يعني هاد لا باتري بو ديليفري 10 امبير بوندون 20 اور. داكوغ. يعني هادي الا كانت عندك اون باتري مكتوبه سي تي دي كتساوي واحد اكس امبير اور، يمكن تعطينا واحد لو اي اللي كيساوي اكس سور دي تي بوندون هاد دي تي. يعني في 20 ساعة ولا 10 سوايع على حساب شحال مكتوب في لا باتري. فوالا دونك هذه هي لا ديفينيسيون ديال لا كاباسيتي.
يعني إلا كانت واحد الباتري وهي لا كاباسيتي هي لانديكاتور اللي كتعطينا شحال يمكن تهز لا باتري ديالنا ديال لينيرجي. داكوغ. باغ اكزومبل إلا عندنا واحد لا باتري اللي مكتوب فيها 66 إيكال 66 أمبير اور، هذا كيعني أن لا باتري بو ديليفري ان كورون اللي كيساوي 66 ديفيزي بار 6 إيكال 11 أمبير، يعني بو ديليفري 11 أمبير بوندون 6 heures. ولكن خص تكون بالبال أن لا غولاسيون ني با لينيير، يعني عندك دي رياكسيون شيميك، يعني ما عندكش لينياريتي. ما كيعنيش ان هاد باتري الا كانت كديليفري 22 امبير تخدم لك 3 السوايع، ولا الا كانت كديليفري 0.5 امبير تخدم لك 12 ساعه. لا بيان سور غتخدم اكثر ولا اقل، ولكن ماشي بواحد لا كورب اللي لينيير. Autre caractéristique. Donc, la première caractéristique des batteries, c'est la capacité en ampères heure. Donc, اللي نحتاجوها باش نعرفوا شحال من باتري كيخصنا. لا كاركتيرستيك الثانيه هو لو ريت في ديال الباتري. بزاف ديال الناس كيقول لك لا باتري واش بقى عندي 4 سنين ولا 5 سنين ولا 3 سنين. هذا ماشي كريتير، ما يمكنش لينا نعرفوا نقولوا راه لا باتري غضرب لينا 4 سنين ولا 5 سنين، ولكن كنعرفوها بلا نومبر دي سيكل ديال لا شارج ديشارج ديالها، يعني شحال من مره غتشارجا وغديشارجا. ولا كيستيون اللي كطرح ديما هو بالنسبه ليا السيكل، واش الا شارجيت لا باتري مثلا حتى لزيرو عاود شارجيتها، بالنسبه ليا راه سيكل، ولا الا شارجيتها للنص ولا حيدت منها مثلا غير 5% واش هذيك بالنسبه واش هذيك كتسمى سيكل. دونك نخليكم واحد شويه الوقت تقول لي شنو كنقصدوا بهذا لو نومبر ديال لي سيكل، شنو هو بالنسبه لينا السيكل. بالنسبه للناس ديال اللي جداد واللي معنا في لو لايف، مرحبا معكم جواد ايت ربح من لا سوسيتي ميزان. دونك دون كادر ديال واحد لا فورماسيون كنديروها يوم تايك. اليوم رانا حنا كنهضروا على لي سيستيم اوتونوم، لي كومبوزون ديال و دوطخ شوز. دونك اليوم كنهضروا على لي سيستيم اوتونوم. الوغ دونك نسيت كاع هذيك لا كيسيون اللي قلت لكم. شنو بالنسبه لينا سيكل؟ واش الا ديشارجينا لا باتري تاع الزيرو، واش الا حتى ل 50%، واش الا غير اون فوا كانت اون شارج، اون فوا كنحيدو لا باتري كديشارجا، واش حتى هي كتسمى سيكل.
Alors, donc, le cycle هو كما كتشوفوا في لا كورب هنا راه اون فوا هو la charge ou décharge. Donc, une fois j'ai وقفنا, une fois كنبداو décharge, une fois كديشارج, une fois la charge, donc راه بدات السيكل. يعني هاد لو نومبر دو سيكل سي دي في كونتروليوه باش نقولوا باش نقولوا مثلا انا لا باتري ديالنا غنبقاو غاديين ديما بواحد نفس الريتم ديال ما بين لا شارج و ديشارج. ولكن اون فان دو كونت اشنو اللي كيحكم هو هو لو بورسونتاج الكبير اللي كدير باش ما كان هاد لو سيكل صغير. يعني ما بين هاد لو بوين وهاد لو بوين باش ما كان صغير, باش ما كانت لا دوغي دو في ديال لا باتري ديالنا كبيره. هنا كنهضروا على لا بروفوندور دو ديشارج, يعني شحال شحال كنخليو في لا باتري ديالنا. واش كنخليو فيها 80%, واش كنخليو فيها 60, واش كنخليو فيها 100%. داكوغ, باش ما كنخليو فيها بزاف, باش ما كتزاد لا دوغي دو في ديالها, باش ما كيتزادوا لو نومبر ديال لي سيكل. فوالا, دونك هاد لا كورب راه كتعطينا اون ايدي على لا غولاسيون ما بين ولا لا دوغي دو في اون فونكسيون لو نومبر دي سيكل اون فونكسيون ديال لا بروفوندور دو ديشارج. الا شفتو كل ما كانت لا بروفوندور دو ديشارج صغيره, باش ما كانوا لو نومبر ديال لي سيكل كبار, وباش ما كانت لا بروفوندور دو ديشارج كبيره, باش ما كتنقص ديك لا بروفوندور دو ديشارج. ولكن باش ما كتزيد نتا لا بروفوندور دي ديشارج, باش ما كتزيد لو نومبر ديال لي بانو ديال لي باتري اللي غادي تحتاج. حيت مثلا الا عندك جوج ديال لي كليون, واحد داير لا بروفوندور دو ديشارج ديالو 100%, وواحد داير 50%, وبجوجهم كيحتاجوا 100 امبير اور. هذا غيشري اون باتري ديال 100 امبير اور, وهذا كيخلي في كل باتري 6%. يعني بحال الا كل باتري فيها 50 امبير اور, يعني غيحتاج 200 امبير اور. يعني الا كانت, يعني هذا راه غينفيستي 6000 درهم. داكوغ, يعني باش تزيد لا دوغي دو في ديالك ديال لو باك دو ستوكاج ديالك, راه ضروري كتخلص عليه. ما كايناش شي حاجه فابور اخويا, كاين غير الفلوس.
Alors, il y a aussi les caractéristiques de la tension. اللي كنعرفوا في لا باتري ان لا طونسيون عندنا كل باتري بيان سور لا كاركتيرستيك برينسيبال ديالها سي لا طونسيون و il dépend ديال لو نومبر ديال لي سيلول اللي كاينين في لا باتري اون جينيرال كل سيلول كتكون فيها 2 فولت بالنسبه لي باتري ديال مثلا ديال 12 فولت غتلقاو فيهم 6 ديال لي سيلول ديال 2 فولت يعني اللي الداخل ديالهم كنديروا لهم اون سيري باش يعطيونا 12 فولت ولكن هي دوطخ كاركتيرستيك اللي بزاف ديال الناس ما كيردوش ليهم البال هي لو كومبورتمون ديال لا باتري في لا شارج و ديشارج ديالها داكوغ وكاين باش اون باتري ديال باش اون باتري برجا دونك خصنا نفاريو ليه لا طونسيون و نكونتروليو لو كورون بيان سور اللي كندخلوا ليه يعني الا كانت كاينين عندنا 3 زيتاب الا كانت لا باتري ديشارجي ولكن ولا كانت عاوتاني لا باتري شارج دونك الا كانت لا باتري ديشارجي الا كانت ديشارجي راه خصك واحد لا طونسيون بالنسبه لي باتري دو 12 فولت مثلا الا كي سا ديبون لا تكنولوجي واش اجيل ولا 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 الكتريت اوفر الا شفتو هنا مثلا جو كخوا هادو سي اش جي ام وهادو سي هادو سي اش جي ام وهادو اجيل الا شفتو هادو هادي سي اش جي ام هادو سي اجيل وهادو هادو اللي هنا سي الكتروليت ليكيد يعني الا كانت لا باتري اش جي ام ديشارجي خاويه دونك خصك تعطيها في لا طونسيون ديال لا شارج ديالها خصك تعطيها 14,2 حتى 14,6 بالنسبه للجيل حدو 14,4 بالنسبه للالكتروليت ليكيد 14,7 هنا فين كيكون الفرق في البارامتراج ديال لي ريغولاتور دو شارج هاد لا طونسيون ماكسيمال ديال لا شارج دونك il faut prendre ça en considération la tension ديال لا شارج ديال لا باتري سي لا فاز bulk اللي كيكون لو كورون يعني سو لو ماكس ديال لو كورون اللي كيتعطى لا باتري بيان سور لا طونسيون في هاد لا بارتي كتفاريا على حساب ليطا دو لا شارج ديال لا باتري و لا شارج دابسوربسيون اون فوا لا باتري كتفوت تقريبا واحد 80% ديال لا كاباسيتي ديالها كتولي عندك اون طونسيون فيكس تقريبا ديال 14 ما بين 13,5 حتى 13,8 اون فوا كتكون لا باتري شارجي دونك كتبقى لا طونسيون كتكون في لي زونفيرون ديال 13,2 وكل باتري بيان سور عندها لي كاركتيرستيك ديالها على حساب لا تكنولوجي داكوغ وبالنسبه لي 24 فولت راه كيوصل تقريبا 29,4 بالنسبه لي باتري ديال 48 فولت كيحتاجوا تقريبا 8.4 دونك هاد الدوني ديال الطونسيون ديال لا شارج راه ضروريين بزاف باش تعرفوهم فوالا et la tension ديال la charge ديال la batterie donc notez bien ما كان شي كيستيون يمكن تحطوها bien sûr السي بوجمعة بوتيري غورات هادي اخويا بغينا نطلعو ولكن تنشري الايفون اخويا راه قال لي في هذيك لوبسيون ولا شي الا كان شي واحد يعطيني شي ايفون ونبقى نطلعك معايا اللايف اخويا
Alors, l'association ديال les batteries, بالنسبة لي batteries, bien sûr خصنا بحالهم بحال les panneaux خصو يكون identique, soit في la tension, soit في la capacité, soit في la durée de vie ou في l'âge, c'est-à-dire ماشي la durée de vie mais في l'âge ديالهم. Donc هذه ضرورية أن les batteries يكونوا علاش علاش سورتو في لاج ديالهم، حيت بارفوا كيكونوا دي انستالاسيون اللي واحد لا مارك ديال لي باتري، مثلا واحد لا مارك اكس اللي فيها دو 100 امبير، وداز واحد العام الا اكس مثلا انستاليها في واحد لو بروجي، ولكن داز واحد العام ولا واحد العامين ولي كليون بغى يزيد يقبل الانستالاسيون ديالو، الانستالاتور كيمشي يشري يجيب نفس لا مارك ولي ميم كاركتيرستيك، ولكن راه ما عندهمش نفس لاج، حيت هذوك لي باتري اللي ضربوا هذاك العام ولا العامين هذيك لا سورفاس ديال الاكتيف اللي في لي بلاك كيديروا هذوك السوقات ديال لي زيليكترو، راه مع الوقت راه كيمشيو. دونك فاش كيمشيو كتنقص لا كاباسيتي ديال لا باتري، يعني ما كتبقاش هذيك 30 هذيك 100 امبير اللي شريتي انت في الاول، سكي في ما غاديش يكونوا بحال. كاينين ديزاباراي دي زاناليزور ديال لي باتري، هذوك انك ما تجمعش ما بين لي باتري اللي ماشي بحال اللي ما عندهمش الميم كاباسيتي الميم طونسيون والميم اج. خصكم تعقلوا عليها مزيان ان واخ ماشي بالضبط ماشي غير لي ميم كاركتيرستيك، ولكن الميم اج، يعني نفس مدة الحياة، يعني ما غاديش تجيب جديد وتجمعو مع نقدروا لي ميم كاركتيرستيك. سي جمال قال لك لا ريلاسيون اونتر لا بروفوندور دو ديشارج اي لا دوغي باش ما كانت اخويا لا بروفوندور دو ديشارج كبيره، بروفوندور يعني صغيره، باش ما كانت لا دوغي دو في ديال البانو ديال لا باتري كبيره، يعني باش ما كتخلي بزاف ديال لينيرجي في لا باتري ديالك، كتزادوا لو نومبر ديال لي سيكل. يعني الا كانت لا بروفوندور مثلا دو شارج 80، يعني كتخلي 20% في لا باتري ديالك، غتكون عندك مثلا 400 سيكل، يعني غتشارجي وديشارجي لا باتري ديالك 400 مره مثلا. ولكن الا كنتي كتخلي فيه مثلا 50%، راه هذيك لا كاباسيتي ديالك غتكون اكثر، غادي جو دي نامبورط كوا تكون مثلا 1000. وعاوتاني الا كنتي كتخلي فيه مثلا 10، غتولي مثلا هذيك دونك آه، على حساب لا باتري، وعلى حساب بيان سور لا فيش تكنيك ديال الكونستركتور، راه هو اللي كيعطيك هاد لي دوني كاملين. نشوف راه واقيلا عندنا واحد ليكزومبل هنا هو هذا، وهي مثلا هنا سي لانفيرس، يعني هنا الا قال لك 80 يعني راه كيخلي في لا باتري ديال فوالا 80 يعني كيخلي في لا باتري 20%، شتي هنا فيها 100 سيكل، ولكن الا كانت 20 يعني كيخلي 8 كيخليها في لا باتري ديالو، كيكونسومي غير 20، ولات لا دوغي دو في ديالو فوا 4، يعني لو نومبر ديال لي سيكل تزاد تضرب في 4 ديال المرات. الوغ دونك بالنسبه لاسومبلاج ديال لي باتري، عندنا ou la tension. Donc, il a besoin de la capacité qu'on dit la mise en parallèle, il y a le plus.
مع البلس والموا مع الموا كنجمعوهم وكيمشيو لو ريغولاتور دو شارج ديالنا. يعني في هاد الحالة غتولي عندنا 12 فولت 200 أمبير. ولا بغينا نزيدو لا طونسيون كنديرو لا ميز اون سيري. لا ميز اون سيري هي البلوس مع الموا و البلوس مع البلوس مع لو موا فوالا داكوغ. كيمشيو لي باتري ديالنا وكتولي عندنا هنا 24 فولت ولكن لا كاباسيتي ما غاديش تبدل داكوغ. يعني الا عندك ان بارك دو ستوكاج خصك دير لا كومباتيبيليتي في لا كاباسيتي و لا كومباتيبيليتي بيان سور في لا طونسيون داكوغ. دونك هادو باش هاد بور هادي غتسمى الشين. البارح ما عرفتش شكون اللي سولني شنو كنقصدو بالشين ولا سترينغ. الشين ولا سترينغ هي دي موديول ولا دي بانو ولا دي باتري اللي اون سيري. يعني الا جمعنا البلوس مع الموا البلوس مع الموا البلوس مع الموا هنا كنهضروا على الشين يعني اون سيري داكوغ. فوالا دونك راه وصلت الوقت الاخوان. غدا نكملو في هاد لابارتي ديال لي سيستيم اوتونوم افيك باتري. غنشوفو نحاولو نهضرو على لي ريغولاتور دو شارج. نتمنىو انكم استفدتوا معنا في هاد لابارتي ديال لي سيستيم اوتونوم افيك باتري. اليوم هضرنا على لي باتري لي تكنولوجي اللي كاينين و لي كاركتيرستيك. مازال عندنا واحد 10 دقائق. سي فوزافي دي كيستيون على هادشي اللي شفنا حطوها ليا في كومونتير. واخا كاين ان ديكالاج ما بين وما بين هادشي اللي كنقول انا دابا. Quel est la meilleure le raccordement batterie واش je sais qu'en parallèle augmente le courant. On voit qu'il y a en fin de compte qu'on va stocker il y a la totalité. Il dépend de شحال من batterie عندك. حيت la puissance كتساوي le U fois I. يعني l'énergie هي هذيك la tension fois la capacité. يعني ما كاينش فرق ما بين اون سيري اون باراليل. ما غاديش نقول واحد ولكن سي امبوزي. ماشي حنا اللي كنختاروا واش نديرو اون سيري ولا نديرو اون باراليل. سي لو سيستيم ديالنا هو اللي كيامبوزي علينا واش نديرو اون سيري ولا نديرو اون باراليل. هنا كنهضروا على لا كومباتيبيليتي طونسيون ولا كومباتيبيليتي انتي. سي حسن شكرا. مرحبا اخويا avec grand plaisir. مرحبا. Alors تصبحوا على خير الاخوان. ميرسي بور فوتر اتونسيون وحتى الغدا ان شاء الله. في لاشين ديالنا انا عطيت لكم لو لين في كومونتير. راه كاع لي فيديو اللي دازو راه كنحطهم في لاشين ديالنا في اليوتيوب.
واللي عنده شي كيستيون يمكن يصيفطها ليا باغ واتساب ولا باغ ميسنجر. واللي بغى يرجع بيان سور يشوف لي فيديو اللي قدام اللي هضرنا على البانو ولا على لي كاركتيرستيك ديال لي بانو، دونك راه ارجع ليهم. وطلعوا في راسكم وما تاكلوش بزاف، بويسك كلشي دابا الناس جالس في الدار، ما تاكلوش بزاف وما تخرجوش بيان سور، خليكم في الدار و... وتصبحوا على خير.